الله اكبر، العزة لله. 29/8 يوم السبت ايضا الان نفذ مروحة براميل على التمانعة. حسبنا الله ونعم الوكيل. اليوم التنفيذ الثاني على ناحية التمانعة. الله اكبر، لا بيوت، لا مدارس، لا جوامع، لك ولا شيء نهائيا. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله اكبر عليك يا بشار وعن موالاك. الله عليك، الله عليك. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل.